معليش معليش. الشباب، انتم الشباب، انا جاي لك هذا. الشيخ اسمع، خلاص. زحالي او تفضل. الشيخ زحالي زحالي. خليه يهضر، خليه يهضر، خليه يهضر لك، ايش يقول لك؟ الشيخ ما تزعمش عليه. كبير ويحترم. اسكت اسكت. مقبوله مقبوله، قول لهم كلش. الشيخ معليش الشيخ. وقفوا معهم. دك خلاص الشيخ. السيد الامين العام. السيد الامين العام. حطيتوا حطينا الطالب ومن بعد نهضروا الشيخ. كمل الوقت تاعك وشوفنا زرنا. كاين التليفون تاعك؟ كاين التليفون بومدين عيسى. انا ندبر راسي معاهم. انا نعيط. السيد الامين العام. انت صادق، انت صادق. جبنا الملف. لا لا. لا لا. طلع عليك. ولكن استقبلت النواب. واه. استقبلت ثمان جماعه، هاني ندرس قضيه. إيه. خلاص هاني ندرس فيها. صلي على النبي. رانا جايين، اسمح لي سيدي الامين. هاني عندي وفد ظروف، صلي على النبي. عندنا وقت اجنبي. لا ننتظروا. ما تنتظر والو. إيه. راه عندي ملف جاو عندي النواب تاع تسلم وجاوبت على كنيسه الحد. واه. انا نكمل. نحن جايين، ما نحن جايين. هي صدقه، شوف انا جاي. شوف البخاري، شوفنا طقس البخاري سيدي النائب. يدخل معزز مكرم، قلنا نروحوا نروحوا نزعقهم كاع. شيخ قلنا روحوا نروحوا، كلمتك ماشيه. خلي التليفون، انا نكلم. الشيخ معليش 06 نعطي لك الشيخ. خلوا الناس، خلي الشيخ، خلي الشيخ تروح بس. انا روح الشيخ. سي جمال. انا مقفلين ورانا مظلومين، انا محظورين. على بالنا ونعيطوا، قال لك رانا مظلومين. لا.